عمو كتنا. ما اريد اخطف الاطفال. همام شلون اجواء حلوة بعد يومين يجينا انا. اي والله مية. ذاك البيت المهجور تسمع بيه صوت اطفال. همام امشي لا تخاف، صير السبع مثلي. اليوم ما تروحون مني، اخطفكم واكلكم. يلا همام امشي. همام احنا تيهنا وين مشينا وين رحنا؟ مية ما اكلتنا عاب. همام لا تخاف، صير سبع مثلي. إيه. انا عبرك منك، تريدون تعبرون منها تعبرينا من هنايا؟ ايه. عبروا انت عبري. يلا حبيبي روح. يلا. انا راح اتخبر. هذول شنو شغلتهم هنا؟ هاي المنطقة متروسة كليتها وحوش. خل اراقبهم واشوف الجسر هنايا. ميا انا تعبت، هي تاخذنا. يلا امشي. هاولكم لقيتكم هنا. يلا قوموا امشوا قدام. يلا يلا يلا. شو قوم؟ خالي. يلا امشوا قدام. يلا يلا منا، تعالوا منا. يلا امشوا قدامي. يلا من هاي الغرفة. يلا يلا. طبوا. يلا صعدوا بسرعة. صعد. يلا قعدوا. قعدت. اقعدوا هنا. انا ما اذبحكم. عمو كتنا. الوحش الاول. لا لا. الوحش الاول. لا. عمو كتنا. اللي راح لا. واحد واحد. لا لا لا، حتى لو تقتلني وهواي وحش راح ينتقمون منك. هي هو انا جيت اقتلكم كليتكم. وحش وقتلته، بعد لا تجون هاي المنطقة، فهمتوني لو لا؟ يلا مشوا خذوا اخوك واطلع. يلا.